في هذا الدرس سنتعلم كيفية كتابة أول برنامج لنا باستخدام لغة الكوتلين مستخدمين كمعالج للكود الذي نقوم بكتابته هذه الصفحة. يمكنك التفكير في البرنامج على أنه سلسلة من التعليمات المتتالية لنظام معين للقيام ببعض الإجراءات. على سبيل المثال يمكنك كتابة برنامج يقوم بإنشاء بطاقة عيد ميلاد، كما يمكنك كتابة تعليمات لطباعة نص تهنئة أو حساب عمر شخص ما من سنة ميلاده، تماما كما تستخدم أي لغة تواصل بينك وبين أي شخص آخر كالعربية أو الإنجليزية، فإننا نستخدم لغة البرمجة للتواصل مع نظام تشغيل جهاز الحاسب الخاص بك. وقد تبدو لك لغات البرمجة معقدة في البداية، لكنك ستجدها أكثر منطقية في النهاية. تتم كتابة تطبيقات الأندرويد بلغة برمجة كوتلين. كوتلين لغة حديثة تم إنشاؤها لمساعدة المطورين على كتابة التعليمات البرمجية بكفاءة وبأقل قدر ممكن من الأخطاء. سيكون تعلم إنشاء تطبيق وتعلم أساسيات البرمجة في نفس الوقت أمرا صعبا، لذلك سنبدأ بالقليل من البرمجة قبل الدخول في إنشاء تطبيق. الشعور بالراحة مع بعض أساسيات البرمجة أولا ليس فقط خطوة مهمة نحو إنشاء تطبيقات، بل سيسهل عليك أيضا إنشاء تطبيقك الأول لاحقا. محررات الكود هي أدوات تساعدك على كتابة التعليمات البرمجية بنفس الطريقة التي يساعدك بها معالج النصوص مثل محرر مستندات جوجل أو برنامج الوورد في إنشاء مستندات نصية. في هذه الصفحة الإضافية أنت تستخدم محرر كوتلين التفاعلي داخل متصفحك. هذا يعني أنك لست مضطرا إلى تثبيت أي برنامج لاتخاذ خطوتك الأولى نحو تطوير التطبيق، فكل ما تحتاجه الآن قبل البدء هو استخدام موقع الويب التفاعلي في متصفح الويب الخاص بك. وسنتعلم في هذا الدرس كيفية إنشاء وتغيير وفهم وتشغيل برنامج كوتلين بسيط يعرض رسالة. وكل ما تحتاجه الآن هو جهاز حاسب مع أي متصفح كان، سواء كان جوجل كروم أو فايرفوكس، بالإضافة إلى اتصال بالإنترنت. بدلا من تنصيب برنامج على حاسبك سنتوجه إلى هذه الصفحة التي تراها هنا، والتي تحوي محررا تفاعليا تمكنك من كتابة الكود والتعديل عليه. الآن لدينا هذه الصفحة والتي تحوي هذا البرنامج، وكل ما علينا فعله حتى نقوم بتشغيل الكود هو الضغط على هذا الزر الأزرق هنا. لاحظ أنه بعد أن قمنا بتشغيل البرنامج قام البرنامج بطباعة الجملة الموجودة بين علامتي التنصيص كما هي. فما يفعله البرنامج الآن هو أنه يقوم بطباعة نص هالو وورد أو مرحبا للعالم كما هو موجود بين علامتي التنصيص. التجميع أو كومبايليشن هو عملية تترجم كود برنامج كوتلين إلى نموذج يمكن لنظام تشغيله. إذا اكتمل التجميع بنجاح فلا يوجد أخطاء في البرنامج تمنعه من العمل. إذا كانت هناك أخطاء فإنها تظهر في الجزء السفلي من الشاشة. لاحظ أننا إذا حذفنا القوس في نهاية الجملة وقمنا بتشغيل البرنامج فإن المتصفح سيخبرنا بأنه يتوقع قوسا في نهاية الجملة، وإذا أعدنا كتابة القوس فإن الخطأ سيختفي بعد عملية التشغيل.